واحد السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ ياك على خير؟ نتمنى لكم انكم تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده. غتقولوا لي البنات الله يا اختي دنيا الله اش هاد الغبور. غنقول لكم ومع الوقت كما كنقول لكم دائما، فبكل صدق الخدمة دات لي الوقت بزاف بزاف بزاف. انا كنكون حاضره البنات في الانستغرام mais في اليوتيوب، ف اعتذر من البنات اللي متبعيني في اليوتيوب. راه تبارك الله 5.29 K، يعني 5000 واحد، فكنعتذر منكم. كتسولوا فيا بزاف، كنقول لكم شكرا لكم، يسول فيكم الخير والربح. فكما سبق لي قلت لكم انا كنحضر في تيك توك وفي الانستغرام بزاف، فغنخلي لكم تيك توك والانستغرام ديالي هنايا. واخيرا اختي غنسجل فيديو في اليوتيوب، واخيرا واخيرا واخيرا. وشحال هادي ما سجلت لكم التخفيضات والهوته اللي كتكون عندنا في المحل ديالنا ديال جيجي ستور. اليوم جيت باش نعطيكم واحد الهوته كاينه عندنا. انا من الصيف بكل صدق مده 4 شهور دابا ما سجلت لكم من المحل، اما كنلوح فيديوهات ما كنبانش فيهم، mais من المحل اخر فيديو لحت لكم من المحل فدابا 4 شهور، لحتو وقيله في شهر 8، من تماك ما بقيتوش شفتوني. وكما سبق لي قلت لكم فوالله القسم الى الخدمة دات لي الوقت بزاف بزاف بزاف، يعني لا الخدمة ديالي لا المحل وليت مقابله راسي، فكاين واحد شوية الضغط، ولكن الله يطعمنا حلال، هذا ما كان، الله يطعمنا حلال يا ربي يا ربي، والله يبارك لينا ويبارك لكم فرزقنا وفرزقكم يا ربي يا ربي. الله. ومن هاد الفيديو هذا كنبغي نقول félicitations وتبارك الله على الناس اللي كيسجلوا فيديوهات كل نهار. ف vraiment انا راه ما كنلقاش الوقت باش نسجل لكم فيديو كل نهار، كل نهار نحط لكم فيديو vraiment، رغم ان زعما المحل محتاج انني نصور، فبكل صدق يعني الانستغرام الحمد لله كافي والحمد لله. المهم ما نطولش لكم في البداية ديال الفيديو، نمشيو اختي جري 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 نمشيو للهوته. واخا اختي انت اختي انت على الجيليات اللي جابت لكم اختكم دنيا ديال ال fourrure، ها هما اختي كاين بهاد ال détail هذا اللي كيكون كبير، وكاين اختي بهذا اللي كيكون، انتم الفرق. هذا في هاد اش كيتسماو هاد المربعات عراض، وهادو رقاق. هانتي اختي شوفي كاينين اختي بهاد ال fourrure، وكاينين اختي ب 100 درهم، 110 دراهم، 90 درهم، ولكن اختي شوفي لي اختي ال fourrure كيفاش داير. والله اختي لا ال portable ما عطاهش حقه، puisque انا عندي واحد ال portable ندمت شريتو بالغلا وما صدقش ليا، فالله يجيب الرزق نشريو portable محسن. ف vraiment الناس اللي داو من عندي هذا هما اللي غيكتبوا les commentaires وغيقولوا لكم كيفاش جاهم هاد ال fourrure. رائع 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 vraiment. انا غنقولها لهم، غنقول لهم يديروا الراي ديالهم، ف حيت la plupart ديال البنات اللي داو من عندي هذا ما عارفينش بان عندي قناة، فانا غنصيفط لهم هاد الفيديو، وها هو من خلال الفيديو غيسمعوا ويقولوا الراي ديالهم في هاد ال fourrure. ها نتوما البنات، وطويل ماشي شي حاجة قصيرة، ها نتوما البنات راه كيجي حتى لحدا الركبة. في الاخر غنوريكم كيفاش كيجي في اللبسه، راه vraiment كيجي تحت من الركبة، يعني محترم، ماشي هادوك الجيليات المقيزبين وداكشي، لا اختي كاشفة حتى لتحت بزاف. ها نتوما البنات، ها نتوما الطول ديالو وباقي الخير. هذا البنات الثمن فيه جد مناسب، بكل صدق الثمن فيه جد مناسب. البوديات اختي، هانتي ها البوديات، هانتي اختي شوفي ال body كيفاش داير، صبن ورد، انا لابسه واحد صبن اختي ورد. بالنسبة لهاد البوديات البنات انا كنلبسهم انا الاولين، كنصبنهم وكنعاود نصبنهم عاد باش كنحطهم في المحل. هانتي اختي صبن ورد في هاد ال body، فيهم اللوينات وفيهم الشكليات. نعطيك اختي les bodys اللي كيتلبسوا مع سراول ديال الجين. بالنسبة للبنيتات انا غندرك غير la marque. هانتي اختي، هانتي انا نقرب لك اختي وتشوفي. الثوب كيفاش داير. هذا تا هو صبنور بعنا فيه العام اللي فات تشبعنا وعاودنا جبناه هذا العام puisque كان عليه الطلب بزاف. وفيه les couleurs، فيه rose fuchsia، فيه ال noir، فيه الابيض، فيه البيج، فيه الخضر. يعني فيه واحد جوج ثلاثة أربعة خمسة اللوينات اختي. ودنيا قولي لنا الهوته، هادشي كلشي راه هوته باش نقول لكم اللي كاين. ها هي اختي ensemble ديال الخيط اختي، هانتي ديال الخيط l'ensemble اختي اللي كتلقاي انت ب 180 230 درهم. اختك دنيا في الاول كانت دايرة ليها 150 درهم، ودابا اختي رجع ب 130 درهم. اش بغيتي اختي؟ هانتي والله البنات الا غليط بناتي انا غنوريكم. هانتوما البنات 130 درهم. فين غتلقاي اختي هاد الثمن؟ غير قولي لي اختي فين غتلقاي هاد الثمن، ما غتلقايش. فيه شكيلات و انواع كثيرة. هانتوما اختي بلاتي ندور لكم الكاميرا. مرحبا بكم في المحل ديالنا. كاين اختي هاد الشكل، كاين اختي هاد الشكل، كاين اختي هاد الشكل، كاين اختي هاد ال noir، ومازال فيه الخير. هذا فقط ب 130 درهم. والو vraiment والو، كتشري ب 180 200 درهم، كل واحد اش كيدير ليه، الله يسهل على كل واحد. ولكن اختكم دنيا دايرة الهوته، كلشي يلبس معايا، كلشي يتكسى معايا، فمرحبا بكم البنات. على فكرة كاين اللي غيقول لي اختي دنيا وقبيله انت كتهضري والمحل ديالك اختي فين كاين؟ غنقول لكم المحل ديالي كاين في مدينة المحمدية، وبالضبط في الجوطيه، وبالضبط اختي حدا موالين الطين وحدا موالين التواب. في الاخر غنوريكم العنوان ديالنا. حنا كاينين في مدينة المحمدية في الجوطيه، معروفة الجوطيه عندنا في المحمدية. وانا بالضبط فين كاين المحل ديالي؟ كاين حدا موالين التواب، هما en face معايا موالين التواب كاملين، وحدايا مول الطين هنا، وحدايا مول الطين هنا، وانا بحال غادا الرحبه ديال الزرع، وحدايا واحد مول الحوت معروف، الناس اللي حدايا كلهم الله يعمر ليهم الدار. فمرحبا بكم، ماشي غير عندي انا vraiment، فمرحبا بكم عند هاد الناس كاملين، ومرحبا بكم مدينة المحمدية. نكملوا الفيديو ديالنا البنات. اختي l'ensemble ديال 150 درهم 140 درهم، عاد ختكم دنيا غير ب 100 درهم، غير اللي ما بغاش يتكسى. هانتي اختي، هانتي شوفي لي السروال، شوفي لي اختي القطن، شوفي لي اختي الغلد والسخونيه والرطوبيه اللي كاينه في هاد l'ensemble هذا. حتى هو اختي فيه اللوينات، واللوينات الاخرين ديالو راه جايين في الطريق، جايين اختي. نوريك اختي الهوته الثالثة ولا الرابعة ولا المهم حسبي معايا اختي، قولي شحال من هوته درت ليك. كاينه هوته اخرى ديال هاد الجيليات اختي، هانتي هانتي اختي، هانتي اختي، ها هي الهوته ديال هاد الجيليات تا هما cache-fesses هابطين. قولي يا دنيا واخا الهوته شحال الثمن ديالهم؟ اجي اختي خدي من عند اختك دنيا gilet، سخني به راسك ب 100 درهم. فين تلقاي اختي الثمن؟ ما عندكش فين تلقاي 100 درهم، فين تلقاي؟ غتقولي فين غنلقاها انا الجيلي ب 100 درهم؟ نقول لك اجي غتلقاي عند اختك دنيا. هانتي اختي 100 درهم. بلاتي انا نجيب لك شكل واحد اخر ديال الجيلي وغتقول لي صافي اختي انا دابا جاية عندك، كوني على يقين انه غتشوفي الفيديو ديالي وغتقولي انا جاية عندك. بلاتي انا نجيب لك الجيلي الاخر. هانتي اختي هاكي اختي الجيلي ديال 100 درهم. les poches ديال انت من les poches باين بانه غليظ بزاف. هانتي اختي الجيلي ديال 100 درهم، ما غاديش تجري عندي، يلا اجي عندي خذي لك جيلي ب 100 درهم، وخذي لك اختي ensemble 100 درهم 200 درهم كساتك. ونزيدك البنات شوفي راه ماشي غير ال gilet l'ensemble. اجي اختي خذي حتى الفولار، ها هو غتخرجي من عند اختك دنيا مكسيه، ما تبقايش تخمي. هانتي كاينين les couleurs في les foulards. هانتي اختي شوف راه ما نقدرش نجبدهم كاملين حقاش حاطه عليهم التليفون. هانتي اختي جي خدي الفولار اللي عجبك، غتخرجي مكسيه اختي من عندي بالفولار ديالك بالجيلي ديالك. ب l'ensemble ديالك. غيبقى لك اختي غير الصبيبيط. شنو نقول لك، الله يجيب رزق وندير لك الصباط تا هو تخرجي عندي كاملة مكموله. فهذا هو ال gilet اختي ديال 100 درهم، فيه هاد اللون وفيه ال noir فقط، هاد اللوينات اللي فيه. كنقلب لك اختي على الهوته، بلاتي نخليو هذا حدانا. انت اختي خليه حدانا، تمشي اختي فين؟ تقول لي بسطاح. بلاتي اختي نعلقوه هنا، مالنا؟ تقول لي اختي دنيا واش اللي لابسه نتيايا؟ هانتي غنقول لك واحد الحاجة، هاد ال gilet vraiment حيت قلت لكم شحال ديما صورت في اليوتيوب وانا كنكون حاضره في الانستغرام. vraiment هاد الجيليات جبت منهم عرام، بقاو جوج طاروا. حيت علاش؟ طوال بزاف، وال style ديالهم زوين وسخان ورائعين، vraiment بقاو منهم جوج. ف ان شاء الله نتمنى من الله سبحانه وتعالى انني نلقاهم ونعاود نجيبهم لكم، حيت vraiment هاد la qualité راه ما عاودتش لقيتها. ف طلبوا معايا الله نحضر لكم هادشي. شوف بنات، نحضر لكم هادشي تكونوا هانيين. اجي البنات ندوزو للكساوي. انت اختي كسوه هوته، شوفي لي اختي الكسوة شحال عريضة. انت شوفي لي اختي الكسوة شحال عريضة، شوفي لي اختي الثوب ديال الكسوة، شوفي الكسوة اختي شحال رطبه وفنه فنه فنه وهابطه حتى لتحت، vraiment مستورة وهابطه حتى لتحت. وها الكمام ديالها اختي ها هما. عرفتي البنات البيرو هذا ال portable حاطاه فوق البيرو بزز باش كنصور. فها نتوما الكتيفات ديالها طايحين والكم ديالها راه هابط بحال تقريبا هذه اللي لابسه انا. هانتوما البنات واخا دنيا هذه حتى هي هوته، نقول لكم حتى هي هوته اختي. كسوه ب 100 درهم، فين تلقاي اختي كسوه ب 100 درهم؟ راه ما تلقايهاش. هذه اختي 100 درهم. شوفوا عند اختكم دنيا كاينه الهوته ديال 50 درهم. مرحبا بكم. هانتي اختي، هانتي جي عند اختك دنيا، خدي كسيوه، خدي معاها الشال ديالها، خرجي اختي مكسيه. مالك اختي فين تبقاي تدوري الكسوة، تمشي تقلبي على مول الزيف وكلشي. انا اختي محضرة لك كلشي. جي عندي خدي كسيوه، خدي معاها فولار ديالها وبالصحه والراحة. وحتى هاد الكسوة راه فيها les couleurs، فيها هاد ال bleu jean، نقدر نقول لي bleu jean، فيها ال rose، فيها ال noir. رائعة بزاف البنات. انتي 100 درهم. بلاتي نجيب لكم هاوته وحده اخرى. هانتي اختي على محبي الاديداس، الكساوي اللي دايرين ضجه دابا. سمحوا لنا على الضجيج، راه كما سبق لي قلت لكم المحل ديالنا كاين حدا موالين الطين وحدا موالين التواب، وبالضبط حدانا السكالسيه، يعني اللي كيسيبوا الماطر وداك الشيء، وحدانا الرحبه ديال الزرع. فدائما الماطر كيدوزو من حدايا، ف كنعتذر على هاد الضجيج وسمحوا لينا. هانتوما اختي كسوه اللي دايرة ضجه، هذه غتبقى مفاجاة، ما نقولش لكم الثمن ديالها تجيو. هانتوما البنات كسيوه اللي دايرة ضجه ورطيطبه، وحتى هي اختي جي ما كاين الفولار ديال اختي. فين تبقاي تقلبي؟ ما جاكش هذا، ما عجبكش، خدي لا اختي ال noir، ها هو غيجيها فن. ما عجبكش، خدي لا اختي هاد اللوين. هانتي بلاتي اختي، هانتي هرسي هاد اللوين. ما عجبكش كاين الابيض اللي بغيتي. المهم انا راه ما بغيتش نجبد الزيوف لحقاش حاطه التليفون عليهم، فاللي بغيتي اختي مرحبا بك. وكما قلت لكم الثمن ديال هاد الكسيوه هادي غيبقى مفاجاة. جيو المحل عندنا وهذيك الساعة غتعرفوا الثمن ديال الكسيوه. فيها هاد اللوين، فيها ال rose، فيها ال noir، فيها البيج. فمرحبا بكم البنات. حتى هي هانتوما لوسوعيه. انا دائما كنخدم على لوسوعيه، كنبغي السيدة ملي تلبس اللبسه تلبسها وهي مرتاحة، ماشي وهي مزيره. هانتوما البنات، هانتوما شوفوا ليا، هانتوما شوف اختي لوسوعيه قداش، هانتي قد يديها. هانتوما وما نقولش لكم ماشي لوسوعيه غير هنا وهابطه مزيره، لا اختي هانتي. ها انت اختي هابطة حتى لتحت وثقيله وسخونه، فمرحبا بكم. هوته واحدة اخرى انا جاية. انت اختي هاك كسوه واحدة اخرى، هذه كتسمى l'autoroute. انت شوفي لي اختي الكسيوه حتى هي، نعاود نقول لك اختي الوسوعيه ديالها هابطة حتى لتحت. انت اختي طويلة الكسوة، شوفي اختي الكميمات كي دايرين، نقربها عند اختي وتشوفها مزيان. هذه اختي تباعوا فيها بزاف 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 وكتجي رائعة في اللبسه. وهذه اختي حتى هي 100 درهم. فين غتلقاي اختي هاد الاثمنه؟ فين؟ قولي لي، دخلت عليك بوجه الله، لا ما قولي لي فين غتلقاي هاد الاثمنه. غتنقص صاحبتك كتقول لك كاينين هاد الاثمنه، غتقول لها فين؟ تقول لك عند الدنيا اختي، سيري اختي عند الدنيا، جري عند الدنيا الجطيه عندها هاد الاثمنه. انت اختي وحتى هي على قولة الله اكبر، يسالي الاذان وانا معاكم. انا رجعت معكم البنات، سال الاذان ورجعت معكم. فين وصلت؟ الكسوة ديال 100 درهم اختي. اجي اختي نوريك الهوته اللي vraiment هوته ديالاش؟ ديال 50 درهم. فين غتلقاي اختي حوايج ب 50 درهم وجداد وزوينين وشي حاجة رائعة. هانتي اختي صايه ديال الجين، هانتي اختي صايه ديال الجين ب 50 درهم. شوفي لي الصايه شحال واسعة، شوفي لي اختي غير شحال ديال الثوب كاين في الصايه. واش اختي هاد 50 درهم الثمن اختي ديال هاد الثوب هذا. هانتي شوف الصايه شحال واسعة، شوفي الوسوعيه اختي، شوفي الوسوعيه ديال الصايه. شوفي اختي هانتي بالجيوبه ديالها كلشي فيها. هانتي اختي الصايه كيفاش دايرة، هانتي رائعة بزاف. شحال الثمن ديال اختي دنيا؟ هادي اختي جيبي معاك 50 درهم وخدي الصايه، جيب معاك اختي 100 150 درهم وخدي 3 الصايات. يلا اختي هانتي 50 درهم اختي. هانتوما شوفوا البنات الوسوعيه ديال الصايه شحال، هانتوما يعني 50 درهم ماشي قيمة حتى الثوب، ولكن ختكم دنيا كتقول لك لا كلشي يلبس معاها، ما عندهاش مشكل هي. شوف عندنا حتى شي مشكل، حنا تخرجوا من عندنا فرحانين. هانتوما ها صايه واحدة اخرى 50 درهم اختي، صايه سخونة ديال هاد البرد. هانتي اختي 50 درهم، هانتي اختي 50 درهم. taille 42 فيها les tailles. هانتي اختي 50 درهم. دخلت عليكم بوجه الله فين غتلقاو صايه ب 50 درهم. عندي انا دنيا، جي مرحبا بك اختي عند اختكم دنيا. البنات الفيديو غيجي طويل بزاف بزاف، فغنضطر اني نقسمو. انا وريتكم غير شي حاجة قليله من المحل. شوف الصايه كي جات مع ال body. شوفوا البنات الصايه مع ال body اختي، مع واحد الجيلي والزويف ديالك. وهانتي اختي لابسه حاجة زوينة ومستوره وساتره راسك. فالبنات غنحبس الفيديو هنا حيت vraiment طويل بزاف، وغنعاود نقول لكم العنوان ديالنا فين كاينين حنايا. حنا كنتواجدوا بمدينة المحمدية، وبالضبط في الجوطيه، معروفة الجوطيه، وبالضبط حدا مالين الثوب وحدا مالين الطين. انا دابا غنعت لكم فين كاينه، ما حد الدنيا خاوية حيت حشومه نشد على الناس، فغنعت لكم انا فين كاينه. يلا خليكم معايا البنات. المحل ديالنا هو هذا، ها هنا فين كاينين مالين الثوب. كتدخلوا البنات على الاتحاد، الا دخلتوا على الاتحاد كتدخلوا نيشان، كاينين مالين الحوت تماك، ها مالين الثوب. كاين هاد السيدة كدير العطريه ما نشدوش عليها بحال هكا، وكاين هاد السيد اللي قلت لكم كيدير الحوت الله يعمر هذا. شوف جيراني كلهم الله يعمر لهم الدار. فاختكم دنيا كاينه هنايا، انا اختكم دنيا كاينه هنا، المحل ديال جيجي ستور كاين هنا، فمرحبا بكم. شوفوا البنات الصياد راه كنت دايرة لهم 80 درهم ورجعتهم ب 50 درهم. المهم علينا عطا الله ما يدار في المحل، فانا صورت لكم غير بعض الاشياء، vraiment صورت لكم غير شي حاجة. ف. والجديد مازال جاي. راه البنات ديما كاين الجديد، ديما كاين الجديد. فمرحبا بكم، هذا هو المحل ديالنا. جيو عند اختكم دنيا، خذوا الهوته، خذوا كسيوه 100 درهم، خذوا الزيوفه بثمن زوين. المهم كلشي يتكسى مع اختكم دنيا، صايب 50 درهم اختي. فمرحبا بك، ونتلاقاو في فيديو الجاي. مع السلامة.